السلام عليكم لاله سعاد وسيدي حسن فلان، j'espère que راكم لاباس عليكم. انا كي كتشوفوا مع المانيا، كنبلغ لكم السلام بزاف وكنقول باللي كنحبكم بزاف. كنقول باللي سعاد صابر اش غادي نقول في حقها، انسانه رائعة اكثر من رائعة، اللي كانت بالنسبة لي ماشي غير ليا، الجيل ديالي كله، كانت بالنسبة لنا ام، كانت حنينه، انسانه صادقة ما يمكن لهاش تغش، انسانه ملتزمة سواء في التعامل ديالها ولا في اختيار ديال الادوار ديالها، انسانه عندها تاريخ الله يحفظها. وانا بالنسبة لي كانت دائما قدوه، كنحبوها بزاف، كنقولها الله يطول لك العمر، وفرحان بزاف ان هاد la génération فكرات فيك وفكرت انه كاينين ناس وعمالقه بحالكم، لانه انتم هما الماضي وبكم تصنع هذا الحاضر، لذلك ما يمكنناش ننساوكم. وبالنسبة لحسن فلان بطبيعة الحال من لا يذكر حسن فلان والابتسامة ديالو المشرقة والنكت ديالو واداؤه الرائع. حسن فلان اللي كان وراء مسرح الحي واللي وصل به لواحد المستوى اللي كنا كنعرفوه. مع الاسف نتمناو ان هذه التجربة تعاود دار من دو جديد، ولكن غيذكر له التاريخ انهم داروا مسرحية وانه كونوا فرقه وتخرجوا منها مجموعة ديال الكوميديين. نتمنى له الصحة والسلامة. وكنت سعيد جدا بانني نتعاون مع حسن فلان في ناس الحومه اللي كان فيها رائع جدا، وكان مؤثر وبين انه ماشي فقط ممثل كوميدي بل ممثل بمعنى الشامل ديال هذه الكلمة. شكرا لكم، تحياتي كنبلغها لكم انا و la famille ديالي هما اللور من المانيا. bye bye، الله يعاونكم والله يطول على الله في عمركم.